وبوصل رسالة لنتنياهو ولعدوينه كمان. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، وراح نعلمكم الأدب زي ما انتوا كنتوا هلا بتخلونا نبرد وتهدموا بيوتنا. احنا حنوريكم، نحن لن نستسلم، ننتصر او نمت او لن نظن انها النهايه. سنقابل الجيل القادم والاجيال القادمه، تقف معهم بريطانيا وايطاليا، تقف معهم قوات الارض. نحن يقف معنا الله الجبار الملك القدوس السلام الرحمن المؤمن القوي. نحن معنا الله. طلعتي من البيت، بتعرفي ايش عن البيت هلا؟ بتعرفي انه اذا موجود او دمر؟ بعرف انه انقصف، وبعرف كمان انه انهدم، لانه انا سبت كل العابي هناك وحرجع وحبني خيمه فوق الردم والحجر والرمل. حبني اكبر خيمه وقف قدام اليهود هيك وارفع على فلسطين.